السلام عليكم الإخوان الكرام، معكم بن علي إبراهيم. بغيت نعطيكم واحد الوصفة للناس اللي عندهم المشكل ديال الشخير، يعني حتى بعض الناس اللي عندهم هذيك الجلودة اللي تيكونوا في المناخر، ولا بعض الناس اللي عندهم المشكل في العروق ديال الأنف. نعطيكم واحد الوصفة مجربة مدة 20 يوم، إن شاء الله ربي يجيب لك الله الشفاء على بركة الله. كناخذوا الخرقوم البلدي، كناخذوا الروح ديال الفليو هو، ومع اللبن. طريقة الاستعمال: من الليل من تنتعشاو كناخذوا واحد الكاس ديال اللبن، نديروا معاه واحد راس معلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي، وتقريبا جوج حبات ولا حبه ونص ديال الروح ديال الفليو. نحركوهم مزيان ونشربوهم ونعسوا. يعني هاد العمليه كتكرر يوميا مده 20 يوم، ان شاء الله ربي غيجيب الله الشفاء. اللي عجبو هذا الفيديو يبارطاجي، ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي بن علي ابراهيم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.